صل على نبينا. هل نحن صادقون في أعمالنا؟ أيمكن أن يصدق المرء القول بينما يوصف بالكذب؟ نعم، حين لا يوافق فعله قوله. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. وقد يسيء بعض المؤمنين فهم هذه القضية، لذا وجب التوضيح. فكيف يكون المرء صادقا بحق؟ وكيف للمسلم أن يكون أحمديا عمليا؟ هل نحن صادقون في أعمالنا؟ خاطرة للدكتور أسامة عبد العظيم، تقرأها الدكتورة سلام البراقي. يؤمر أحدنا بالصدق، فأول ما يتبادر لذهنه هو ألا يقول خلاف الحقيقة، وأن يتحرى الصدق والحق في أقواله. إلا أن للصدق معان أشمل وأوسع من مجرد صدق الحديث، فالأعمال أيضاً قد يكون الإنسان صادقاً فيها، وقد يكون من الكاذبين تماماً مثل الأقوال. فما حقيقة الصدق في العمل؟ وكيف يكون الواحد منا صادقاً في أعماله كما هو صادق في أقواله؟ الحق أن الصدق في العمل معناه أن ينغمس فيه العبد بكل طاقاته وقواه ومواهبه، وأن لا يدخر وسعاً من جهد أو طاقة أو موهبة لأداء العمل. فالصدق في الأعمال لا يعرف أنصاف الجهود ولا أنصاف المواهب ولا أنصاف الطاقات. الصادق في عمله هو العاشق المشغوف بالعمل الذي يفكر فيه ليل نهار، ويسعى لأدائه بكل ما أوتي من القوى والمواهب، ولا يعترف بالصعاب ولا يؤمن بالعقبات، بل تتحطم كل صعوبة وعقبة على صخرة إصراره وعزيمته. الصادق في عمله لا يهدأ له بال ولا يقر له قرار حتى يؤدي عمله على أكمل وجه بشري ممكن، ثم هو بعد ذلك يستغرق في التوبة والاستغفار عن تقصيراته وضعفه البشري، ولا يرى لنفسه أي فضل فيما قام به، بل هو يوقن أنه ما كان له أن يقوم بالعمل لولا أن أقامه الله تعالى. فهو بين جناحي الشكر على نعمة التوفيق والحذر من الرد وعدم القبول. الصادق في العمل قلبه معلق بالله، وروحه ساعية نحو محبته ورضاه. يستوي عنده مدح الخلق أو ذمهم، فلا يقعد عن أداء العمل لأجل النقد والتجريح، ولا يزداد حماسا بالمدح والتشجيع. لو كان وحده في صحراء قاحلة فلن تفتر همته عن العمل ولن تتغير لو أحاط به الخلق جميعا. أينما توجه بصره لا يرى إلا وجه الله الكريم، ولسان حاله وهو يقوم بأداء الأعمال: وعجلت إليك ربي لترضى. وقد لخص حضرة سيدنا أمير المؤمنين أيده الله تعالى بنصره العزيز حالة الصادق في عمله بتلك الكلمات الجميلة الموجزة، فقال: ليكون المرء أحمديا عمليا لا بد له من العمل بكل قواه وقدراته ومواهبه، كما توقع المسيح الموعود عليه السلام من كل أحمدي. فقد وضح عليه السلام أنكم إن كنتم لا تسعون للعمل بها بكل ما أوتيتم من القوى والمواهب، فإن إعلانكم ليس إلا كلاما فارغا فقط. صل على نبينا. صل